السلام عليكم البنات. اليوم باذن الله فيديو جديد، يعني هذا هو العمل ديالي، يعني تنخدم الراندا. هاد الدرس هذا ولا العتبة ولا السلسلة تتكون ضرورية قبل من الدرس ديال التاج، يعني بها تيجي واقف وتيجي حساب واحد. نبداو على بركة الله. هنايا الخيط، هنايا كنت باديه، يعني من بعد غادا نقطع الخيط وغادا نبدا معاكم الخدمة. يعني نتمنى الشرح يكون واضح والتصوير حتى هو. هذا هو اول فيديو ليا تاع الراندا. بغيت نشارك معكم هاد الدروس، نتمنى تكون صدقه جارية والله يجعلها رحمه للوالدين. هنايا قطعت الخيط كيف ما قلت لكم وغادا نبدا معاكم. هنايا يعني كيف ما شفتوا لويت الخيط على الثوب بهاد الطريقة هذه، ودخلت الخيط في الراس ديالو ولويته على هذاك اللي بقى ليا. هنايا دخلت هذاك الطرف ديال الخيط اللي قطعت في وسط الخدمة، يعني تتبقى الراندا ساهله. يعني من الاحسن كل واحد يتعلمها ويبقى يخدم راسو، حتى لما يخدمش للناس يخدم راسو. هنايا الخيط لتحت كما شفتوا، ها هو هنايا الخيط على اليمين، ملي تنبغيو نهبطوا الخيط على اليسار وتنديروا لويه وحده بيناتهم. هنايا كيف ما شفتوا غنعاود وحده اخرى، ملي تنبغيو نهبطوا تندخلوا بيناتهم وتنديروا هذيك العقدة هي اللي تطلع لينا ديك العوينة. ملي تنديروا العقدة تنهزوا الخيط للفوق باش تجينا ديك العوينة باينة. يعني راه تتبقى هاد العتبة ساهله، تتجي قبل من الضرس. هانتوما الخيط على اليمين، ملي تنبغيو نهبطوا الخيط على اليسار، وملي تنجمعوها تندخلوا لويه بيناتهم بهاد الطريقة هادي، غير لويه وحده. هانتوما الخيط على اليمين، ملي تنبغيو نلويوها الخيط على اليسار، وديما في الاخر ديالها الخيط الفوق باش تجينا العوينة واقفة. هانتوما بهاد الطريقة هادي. هنا راه غادي نجمعوا الاخر ديالكم الخدمة ديالها مع الاول، يعني بهاد الطريقة هادي. هانتوما الخيط على اليمين، وملي تنبغيو نسدوها تندخلوا البره للوسط وتنجروا للفوق. هانتوما راه تتجي بهاد الطريقة هادي، يعني تتجي الخدمة متقونه وتتجي ما بين الغرزه والغرزه. حاولوا ما توسعوش الخدمة ديالكم، يعني تبقى حساب واحد. وهذا هو الضرس اللي غندير فوق منها، يعني ضرس التاج تيجي واقف. هنا راه ما مصلوح ما والو. نتمنى الخدمة تعجبكم وبالتوفيق للجميع.